مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم واش اخبارك. واش اخبارك باللي الانسان ما يقدرش يهضر ويتنفس من نيفو في نفس الوقت؟ واش اخونا بخير؟ لا لا، ما يمكنش. واش اخبارك ان الملاكم الشهير محمد علي كلاي في واحد من الماتشات ديالو قدر انه يضرب الخصم ديالو بضربه قاضيه على بعد 70 سنتيمتر وبسرعة وصلت حتى ل 900 كيلومتر في الساعة؟ هذا هو المعنى الحقيقي ديال النشرة. واش اخبارك في الوقت اللي الانسان كيقفز في وقيته ديال النعاس وكينوض على غفلة، هنا الدماغ كيصنع واحد الحلم خايب باش الدماغ ديال الانسان كينوض وكيحيي معاه دوك الخلايا ديال الدماغ وديال الجسم اللي كتكون على وشك انها تموت. واش اخبارك باللي كاين واحد الصوت اللي تعزل بانه اقوى صوت بشري في التاريخ ديال الانسانية، ديال واحد السيد بريطاني اللي الصوت ديالو كيقدر يوصل للانسان على بعد 3 كيلومتر. هذا الا غوت غينوض الزلزال واقيلا. بزاف ديال الناس كيقولوا بان القهوة عندها بزاف ديال الاضرار، ولكن في نفس الوقت القهوة عندها بزاف ديال المنافع، منها انها كتحمي الانسان من الاصابة بسرطان الكبد وتليف الكبدي، كيف ما كتحسن من مستوى ديال ردود الافعال وكتنقص من مستوى الكوليسترول في الدم. شكرا لكم كاملين واحد واحد على المتابعة ديالكم، نتلاقاو في الحلقة الماجيه من برنامجكم واش اخبارك.